بيان. دونك ثانيا غنتعرفوا على بعض الخاصيات المهمه. دونك خاصيه عارفاكم نرد عليكم تعقلوا عليهم بحال الماء. اوكي. دونك ثانيا خاصيته بيان سور غنعطيو البرهان ديالهم باش بيان سور نضبطوهم. اوكي. دونك خاصيات شنو كيقول لنا هاد الخاصيات؟ دونك غنتعرفوا على ثلاثه ديال الخاصيات مهمين. دونك غنبداو بعلاقه شار، خاصيه اللي سميتها علاقه شار. دونك اول خاصيه غنتعرفوا عليها هي علاقه شار. بيان سور غناخدو هاد كروند اف هي الداله الاصليه لبوتيت اف. اوكي. دونك بيان سور غناخدو اف. دونك بغيت نكتبها ديريكتومون. دونك نحاول ندير لكم بس يعني نستعمل في خاصيه ثلاثه هادشي. اوكي. شوف ليكن اف وجي دالتين متصلتين على المجال ابي. ياك شوف معايا ياك. و اف ودالتيهما الاصليتين ودالتيهما الاصليتين على التوالي هما اف. غناخد الداله الاصليه كروند اف والجي الداله الاصليه ديالها كروند جي. اوكي. دونك واحد جوج ديال الدوال متصلين على ا بي. اوكي. واحد القطعه ا بي ولا واحد المجال مغلوق ا بي من ار. اوكي. بيان سور فاش كندوي على الانتيغرال كندوي على مجال مغلوق. اوكي. و دالتيهما الاصليتين على التوالي هما كروند اف وكروند جي. يعني اف يعني شنو كنقصد الداله الاصليه؟ يعني اف بريم دو اكس غتعطيني بوتيت اف دو اكس، وكروند جي بريم دو اكس غتعطيني بوتيت جي دو اكس. تو سامبلومون. اوكي. بيان. دونك وليكن جوج ديال الاعداد الحقيقيه الفا وبيتا من ار. يعني غناخد جوج ديال الاعداد الحقيقيه. اوكي. الفا وبيتا من ار. بيان. دونك دابا نبدا بعلاقه شار. علاقه شار. دونك غولاسيون تو شار. شال. هاد علاقه شال واحد العلاقه اللي مهمه بزاف. اوكي. شوف معايا. لكل سي كينتمي لأ بي. اذا شوف معايا. اذا شنو كيقول لنا؟ الانتيغرال ا بي من ا الى بي ديال اف دو اكس ديالو اكس كيساوي الانتيغرال من ا سي ديال اف دو اكس ديالو اكس زائد الانتيغرال من سي ل بي ديال اف دو اكس ديالو اكس. تو سامبلومون بحال اللي قلتي عندنا. ندير هادشي رابيدمون. باغ اكزومبل فونكسيون كوم سا. هنا ا مثلا، هنا بي مثلا. اوكي. هنا سي. دونك واش لا قلت لك هاد المساحه هادي كامله، يعني المساحه هادي كامله، واش اللي درت هادي بوحدها وجمعت مع هادي راه تعطيني الجمع ديالهم؟ وي ونو. يعني اللي جمعت هاد المساحه هادي حدنا السي وعاوتاني جمعت هاد المساحه من ا لسي هادي وجمعتهم راه غيعطيني المساحه من ا لبي. وي ونو. سي. دونك هادي هي بيان سور غولاسيون شار. بيان سور غنعطيو البرهان ديالها مي قبل نعطيكم بيان سور الخاصيات الاخرين. دونك الثانيه خطانيه التكامل، يعني لينياريتي دو لانتيغرال. خطانيه التكامل. شنو كنقصد بيان سور بخطانيه؟ دونك خطي يعني لينيار. خطي لينيار. خطانيه التكامل يعني لينياريتي دو لانتيغرال. اوكي. دونك غنفهموا مزيان شنو كنعني بالخطانيه. دونك بيان سور تو سامبلومون شنو كنعني بان الا درت لك لانتيغرال من ا لبي. شوف معايا. من ا لبي ياك ديال اش؟ ديال الفا في اف دو اكس زائد بيتا. هاد الفا وبيتا راه من اف. اوكي. ديال جي دو اكس الكل ديالو اكس. راه درت لك الاقواس كلهم ديالو اكس. راه تو سامبلومون كتفرق. اوكي. يعني كدير الفا كيخرج من الانتيغرال وكدير الانتيغرال ديال ا بي غير ديال اف دو اكس بوحدها ديالو اكس اف دو اكس وكتزيد بيتا كتخرج. اوكي. زيد الانتيغرال ا بي ديالو اكس ديالو اكس. صاي. دونك هذه هي الخطانيه كتعقلوا عليها فاصيل. يعني الانتيغرال يعني خطي تو سامبلومون. التكامل خطي. اوكي. الانتيغرال هو التكامل بيان سور. باسكو نقول الانتيغرال كنقصد التكامل. اوكي. دونك التكامل خطي. اوكي. يعني تو سامبلومون الا كانت الفا في اف دو اكس زائد بيتا اش ديالو اكس الكل ديالو اكس الفا كيخرج ولكن خاص يكون
كونستونت ثابته. بيتا حتى هو كيخرج وكنحسب لانتيغرال ديال اف بوحدو لانتيغرال ديال جي صاي، يعني كنحسب هذا وكنضربو في الفا، كنحسب هذا وكنضربو في بيتا تو سامبلومون. بيان. وبيان سيغ اخر خاصيه اللي هي التكامل والترتيب. دونك هذه بيان سيغ فيها ثلاثه. دونك اول حاجه شنو كتقول لك؟ كيقول لك الا كانت اف لكل اكس ينتمي الى ا بي، دونك ندير لكم قبل لكل اكس ينتمي الى القطعه ا بي او المجال المغلوق ا بي لدينا اف دو اكس موجب، فهذا يستلزم ان شنو؟ كيستلزم ان الانتيغرال ا بي اف دو اكس دي دو اكس حتى هو موجب. يعني الا كان هادشي موجب هذا موجب صاي، يعني هذا بيان سور هذه هي الاولى. بيان. دونك هذه اول وحده. ثاني وحده تو سامبلومون كيقول لك الا كانت لكل اكس ينتمي الى ا بي، لقينا بان اف دو اكس تكون مثلا اكبر او يساوي جي دو اكس واحد داله اخرى، فهذا يستلزم الانتيغرال ديال هذه خصو يكون كبر من الانتيغرال ديال هذه، ولكن على المجال المغلوق ا بي. يعني الانتيغرال ا بي اف دو اكس دي دو اكس كيكون اكبر او يساوي الانتيغرال ا بي جي دو تي دي تي. انا بالعاني درت لكم هذيك جي دو تي دي تي باسكو يعني باش تولفوا يعني هاد الانتيغرال اولا هاد الفاريابل اولا هاد المتغير ميت. قلت لكم متغير ميت يعني ما عندوش حتى شي مشكل نغيرو. اوكي ندير اي في اكسيتيرا، يعني اي حرف بغيت نديرو يعني ما عنديش مشكل. غير اتونسيون ماشي دير لي هنا تي وتخلي هنا اكس، لا درتي هنا اكس تي اش ال اكسيتيرا. بيان. دونك يعني هذا بيان سور هو هادي. وكذلك كيستلزم ان هذاك الشيء كيستلزم ان بيان سور لانتيغرال ا بي ديال القيمه المطلقه ديال اف دو اكس دي دو اكس حتى هو خاصو يكون كبر من او يساوي القيمه المطلقه اولا التكامل ا بي ديال القيمه المطلقه ديال جي دو اكس مثلا دي دو اكس. يلا نحاول نخليكم دي دو اكس ماشي مشكل، ولكن غير ولفوا عافاكم يعني ما تبقاوش مرتبطين. يعني ما لقيتوش دي دو اكس راه غادي شي حاجه غريبه، لا بحال. اوكي دونك لاحظوا معايا راه هذا الشيء ديما موجب. القيمه المطلقه ديال شي داله دائما خصك تلقاها موجبه. كيفاش؟ شنو كدير بعد هذه القيمه المطلقه؟ شوف معايا باش تفهموا مزيان شنو كدير القيمه المطلقه. دونك كتكون عندنا واحد داله كومسا، هذا هو محور الافاصيل وهذا محور الاراتب. مثلا واحد داله بحال هكا نرسم عليكم بالاحمر مثلا على مثلا ا بي. تو سامبلومون شنو كيدير ليا هذه مثلا هي سي دي اف؟ شنو كيدير ليا القيمه المطلقه؟ القيمه المطلقه تو سامبلومون كتشد ليا هاد الجزء اللي كيكون سالب وكتعكسو كيولي موجب تو سامبلومون. يعني باغ اكزومبل كومسا، يعني كتولي الداله دايره بحال هكا تو سامبلومون. هذه بيان سور هي ديال القيمه المطلقه، سي ديال القيمه المطلقه ديال اف. اوكي يعني تو سامبلومون ما كتبقاش عندي اف سالبه. هذا هو المعنى ديال باش كندير القيمه المطلقه ديال اف، يعني اي فالور كانت لتحت كيولي الفوق. اوكي يعني كتعكس، يعني كتولي متماثله بالنسبه لمحور الافاصيل تو سامبلومون. يعني الا كان شي زوج تحت محور الافاصيل كيولي فوق محور الافاصيل بيان سور كيكون متماثل بالنسبه لمحور الافاصيل. بيان. واخر وحده بيان سور دونك نمسح هنا نكتبها لكم هنا. بغيتي تمسح لي مزيان. دونك اخر وحده بيان سور لو وجدنا واحد الام اللي اكزيست واحد الام بوتيت ام و غروند ام ينتمي يعني الى ار، بحيث اف ديال اكس ما بين بوتيت ام و غروند ام شنو كنقولوا هادشي؟ بورني اولا محدوده. تكون الداله محدوده، يعني محدوده ما كتفوتش واحد القيم بوتيت ام و غروند ام. اوكي دونك هادشي كيستلزم لينا شنو؟ كيستلزم لينا تو سامبلومون ان لانتيغرال على ا بي ديال اف دو اكس دي دو اكس راه غيكون محصور ما بين ام في بي ناقص ا
و غروند ام في بي ناقص ا. بيان دونك دابا نشوفو البرهان ديال هاد العلاقات هادو ثلاثه. دونك نديرو باحمر برهان يعني ديمونستراسيون برهان. دونك نبداو بشهر سهله. دونك فاش كنقول بيان سور لانتيغرال ا بي اف دو اكس ديالو اكس كيساوي بيان سور اف ديال اكس ما بين معطوفتين على ا بي كيساوي اف ديال بي ناقص اف دو ا. وي ونو؟ دونك لاحظوا معايا اف دو بي لكل سي ينتمي الى ا بي، واش اف متصله على ا بي وقابل للاشتقاق على ا بي؟ وي، يعني عندها يعني اف دو سي كاينه، يعني نقدر نزيد او ننقص اف دو سي ونزيدها ماشي مشكل، زائد اف دو سي ناقص اف دو ا. وي ونو؟ نقصت زدت ما درت والو. بيان دونك هادي شنو كتساوي؟ هادي بوحدها وهادي شنو بوحدها؟ هادي تو سامبلومون هي اف ديال اكس ما بين كوا وكوا ما بين بي و سي زائد وهادي شنو هي اف ديال اكس ما بين كوا وكوا ما بين سي و ا. ما طونسيون هنا سي اللي كاين هنا بليس يعني كيكون الفوق، هنا بي هي اللي عندها بليس كتكون الفوق. اوكي دونك بيان سور هذا هو الانتيغرال ا بي اف بيان سور ماشي الانتيغرال ا بي باسكو هنا ولينا من سي لبي، ولا نبداو بهادي ا سي، نبداو بها هي الاولى ا سي اف دو اكس ديالو اكس، عاد نديرو هادي نحطها الانتيغرال سي بي اف دو اكس ديالو اكس. فاسيل. اوكي بيان. الثانيه هادي نبداو بهادي. دونك بيان سور لي كانت اف غروند اف هي الداله الاصليه ديال بوتيت اف، دونك يعني راه غنلقاو بان الفا في غروند اف هي الداله الاصليه ديال الفا في بوتيت اف. وي نو؟ يعني سي دونك يعني الامور واضحه. دونك الانتيغرال شوف معايا الانتيغرال ا بي الفا اف دو اكس زائد بيتا زائد جي دو اكس الكل ديالو اكس. دونك بريميتيف ديال هادي اولا الداله الاصليه ديالها شنو هي تو سامبلومون هي الفا في غروند اف دو اكس وي زائد بيتا في غروند جي دو اكس. وي ونو؟ هادي هي الداله الاصليه ديال هادي. الا تسقيتي هادشي غتلقى هادشي تو سامبلومون هادشي ما بين ا و بي. وي ونو؟ بيان دونك لاحظوا معايا نديرو هادي الفا اف دو بي زائد بيتا جي دو بي ناقص الفا اف دو ا ناقص بيتا جي دو ا. وي ونو؟ لاحظوا معايا الفا ها هي دوك غنعمل بها بالفا، ها هي غنعمل بالفا شقا هي اف دو بي ناقص اف دو ا زائد غنعمل كذلك بيتا زائد بيتا شقا ليا جي دو بي ناقص جي دو ا. وي ونو؟ بيان دونك كتساوي الفا هادي شنو كيساوي ديريكتومون دونك الانتيغرال ا بي بوتيت اف ديال اكس ديالو اكس زائد بيتا وهادي شنو غيساوي ليا ديريكتومون ا بي جيرو اكس ديرو اكس. دونك سا سي دونك هي بيان سور التكامل الخطاني اولا خطانيه التكامل اولا لانتيغرال لينيير اولا لينياريتي دو لانتيغرال. بيان دونك نمسح هاد الشيء ونكملو بيان سور البرهان ديالنا.